ذاكر نايك داعية هندي مسلم مشهور بين المسلمين، وله أتباع كثيرون يعتبرونه خليفة أو تلميذ أحمد ديدات. له الكثير من الفيديوهات على اليوتيوب، وعديد منها مترجم إلى العربية وإلى لغات أخرى. ذاكر نايك له شهادة أكاديمية واحدة، وهي بكالوريوس في الطب والجراحة من جامعة بومباي الهندية. هو مؤسس ورئيس مؤسسة البحث الإسلامية وقناة بيس تي في التي يشاهدها الملايين من المسلمين، خاصة من الناطقين بالإنجليزية. في سلسلة الردود هذه لن أستطيع طبعا أن أعقب على كل خزعبلات ذاكر نايك، لكن من خلال ردود سريعة سيتضح للجميع أن السيد نايك ليس إلا بهلوان. بهلوان بمعنى أكروبات وليس كلاون، ولو أن البعض يسميه بهذا الاسم أيضا. نايك يتكلم في كل المواضيع: العلم، الإسلام، الأديان الأخرى، الأخلاق، من كل فن طرب. فهو يتطفل على ما هو ليس من اختصاصه، ويقع بذلك في سقطات ومتاهات كبيرة جدا. طريقة نايك هي طريقة شعبوية، فهو يقلد كثيرا أحمد ديدات في كل شيء، حتى في طريقة تحريك الجسد يقلده. يعتمد نايك على حفظ بعض النصوص وذكر الشواهد عليها بسرعة تعطي الانطباع للمستمع أنه يحفظ الكتب المقتبس منها، أنه يحفظ هذه الكتب برمتها. وللأسف نحن نعرف أن المسلم يقرن الحفظ بالعلم. والسؤال هنا يعني حتى لو افترضنا جدلا أن حفظ القرآن مثلا يساوي العلم به، فهل طفل له 7 سنوات يحفظ القرآن هو عالم فقيه؟ بالطبع لا. وهناك أميون يحفظون القرآن بالسماع، فهل هم علماء بالقرآن؟ ذاكر نايك لا يحفظ الكتب، بل يحفظ نصوصا بشواهدها، لأنه يذكرها دائما، فعادي جدا أن يرددها في كل وقت، خاصة إن كان هذا هو عمله الذي يسترزق منه. في هذا الجزء الأول من هذه السلسلة سنركز على هرتلات نايك بخصوص نظرية التطور. سأستعمل فيديوهين، واحد قديم وواحد جديد، لأبين أن صديقنا لا يصحح أخطاءه بل يرددها ويزيد الطين بلة، لأن المتلقي يبلع كل شيء. المتلقي لا يدقق في المعلومات، يبلع أي شيء. نبدأ بالمقطع الأول. To know about that is the Darwin's theory of evolution. I know there's a lot of controversy on that, but why do you believe in evolution, or you believe man was placed directly? And the whole thing of apes, the science that has proved that human beings emanated from apes. Do you agree with that? There are two questions. السؤال خطأ طبعا. فنظرية التطور لا تقول أننا جئنا من القردة، بل الإنسان أو بالتعبير البيولوجي الهومو سيبيان يشترك مع القردة الأخرى في جد مشترك. لكن لا بأس نسمع جواب العلامة الذي أفحم علماء البيولوجيا. That science... Sorry about that. No problem. 2 questions. Do you believe in Darwin's theory? Science has proved that human beings have been evoluted from ape. Do you believe that human beings are placed? And second question, why was Quran revealed 14 years back? Why not before? 2 questions. Regarding a correction in your question, science hasn't proved that human beings have been evolved from ape. It is Darwin's theory, not Darwin's fact. It's a theory. There is no book. جواب الجهبذ هو أن العلم لم يثبت أن الإنسان أصله قرد، ولكن نظرية داروين إنها نظرية ليست حقيقة. نايك لا يعرف معنى النظرية في العلم. الحقيقة هي ما نشاهده في الطبيعة في الواقع.
والنظرية هي التفسير العلمي لهذه الحقيقة. فالتطور حقيقة، لكن عندما تريد دراسة التطور في الجامعة فأنت تدرس نظرية التطور وليس حقيقة التطور، لأن النظرية هي التي تشرح وتفسر هذه الحقيقة. وهذا هو الحال مع جميع النظريات العلمية. مثال آخر نظرية جرثومية المرض. نحن نعرف أن الكثير من الأمراض سببها جراثيم، هذه حقيقة، لكن إن درست هذا الأمر في الجامعة فستدرس نظرية جرثومية المرض وليس حقيقة جرثومية المرض. نتابع. Today, there is no book today on the face of the earth which says the fact of evolution. يقول لا يوجد كتاب على الأرض يقول حقيقة التطور. طيب تفضل. The fact of evolution، حقيقة التطور، كتاب للدكتور كاميرون سميث، أستاذ علم الآثار وتطور الإنسان بجامعة بورتلاند ستيت. ها هو أمامك. ربما يقصد نايك ما يدرس في الجامعات، وكما رأينا فهو لا يفهم معنى النظرية. ففي الجامعة ستدرس نظرية التطور ولن تدرس في الجامعة حقيقة التطور، لأن التطور حقيقة وأنت تدرس في الجامعة النظرية التي تشرح هذه الحقيقة وهي نظرية التطور. نتابع. I have not come across any book which says fact of evolution. All the books say theory of evolution. There is no book I have come across saying fact of evolution. If you read the book by Charles Darwin, The Origin of Species, it says that Charles Darwin went on an island by the name of Calotropis on a ship named as HMS Beagle. Ship by the name of HMS Beagle. He goes to an island by the name of Calotropis, and there he. يقول الأستاذ نايك أن داروين ذهب إلى جزيرة كالاتروبيس. لا توجد أي جزيرة بهذا الاسم. داروين ذهب إلى جزر غالاباغوس. المضحك المبكي هو أن المترجم يصحح خطأ نايك. كما ترون هنا فهو يصحح، يكتب غالاباغوس. لماذا تضيعون الوقت في ترجمة وتصحيح أخطاء هذا البهلوان؟ يعني هذا المترجم يضيع الوقت في ترجمة خزعبلات هذا البهلوان، يعني أمر عجيب. نتابع. These birds were pecking in niches, in holes. Based on the holes they pecked, the beak of the birds became short and long. Based on that observation, he propounded the theory of natural selection. This observation was made in the same species, not in different species. هناك تقريبا 15 نوع من عصافير داروين، ليس نوع واحد. وملاحظات داروين لم تكن في نوع واحد ولا حتى في نفس الرحلة، بل الملاحظة التي عملها داروين كانت بعد الرحلة، عندما عادت السفينة إلى إنجلترا وقام عالم طيور بتصنيف عصافير داروين. طول المنقار لم يكن مختلفا في نفس النوع، كما يقول نايك الذي لا أظن أنه قرأ أصلا كتاب داروين. لم يكن مختلفا في نفس النوع، بل الاختلاف كان حسب الأنواع، وليس المنقار هو الاختلاف الوحيد الذي يفرق بين هذه الأنواع، بل كذلك اللون، الحجم، السلوك الجنسي، التغريد، الطعام المفضل. يعني الفروق كانت كبيرة لدرجة أن داروين بنفسه لم يكن يظن أنها أنواع مختلفة لنفس الطير، كان يظن أنها طيور مختلفة عن بعضها البعض، لكن هي نفس الطير لكن أنواع مختلفة. He wrote a letter to his friend Thomas Thompson in 1861 that I have no proof for my theory of evolution, but because it helps me in giving replies to embryology, to genetics, that's the reason I'm propounding. He had no proof on it. That's the reason in our school, you know. حسب نايك داروين أرسل رسالة إلى صديق اسمه توماس تومبتون، يقول فيها أنه ليس عنده دليل على نظرية التطور،
إلى آخر الخزعبلات التي قال منها الجينات. نعرف أن دراسة الجينات جاءت بعد داروين، لكن لا بأس. بحثت لم أجد أي شخص له علاقة بداروين من قريب أو بعيد بهذا الاسم، ولا توجد أي رسالة لداروين يقول فيها هذا الكلام. أنا لا أظن أن هناك ذرة حقيقة فيما قاله لأسباب كثيرة. أولا مسألة الجينات هذه مصيبة، لكن ربما أهم الأسباب التي تبين أن هذا الأمر لا يمكن أن يكون صحيحا هو أن تاريخ الرسالة حسب كلامه هو 1861، يعني سنتين بعد نشر كتابه أصل الأنواع. كتاب أصل الأنواع قدم فيه داروين أدلته على التطور، فكيف يكتب رسالة بعد سنتين يقول فيها أنه ليس لديه دليل على نظرية التطور؟ غريبة جدا، مستحيلة. نتابع. Charles Darwin himself said that there were missing links. He didn't agree with it. He himself said that there were missing links. نعم، وداروين قال أن هناك حلقات مفقودة، لكنه لم يقل أنه لا يتفق مع نظرية التطور. بالعكس، داروين تنبأ بإفريقيا كمكان لإيجاد هذه الحلقات، والحفريات التي اكتشفت في إفريقيا في القرن العشرين أثبتت ذلك. مرة أخرى أنا لا أعتقد أن صديقنا ذاكر نايك قرأ كتاب أصل الأنواع. نتابع. The reason that this theory in most parts of the world it is taught as good as fact. You know why? Even I was in school, I learned about Darwin's theory. And even today they are taught. You know what the reason is, sister? The reason is because that if you analyze the church was against science previously. And you know the incidents that they sentenced Galileo to death. Why? Because he said certain statements in astronomy, etc., which went against the Bible, so they sentenced him to death, for which the Pope apologized now. يقول نايك أن سبب تدريس نظرية التطور اليوم هو أن الكنيسة كانت قديما ضد العلم، ويقول أن كما تعرفون فقد حكموا على غاليليو بالموت، ويقول أن البابا يعتذر اليوم عن ذلك. غاليليو لم يحكم عليه بالموت، كررها مرتين. غاليليو لم تحكم عليه الكنيسة بالموت، بل حكم بالسجن مدى الحياة، ثم تم تخفيف العقوبة للإقامة الجبرية في منزله، ومات غاليليو موتا طبيعيا بعد 8 سنوات من الحكم. فإما أن يكون ذاكر نايك جاهلا وينشر الجهل، أو أن يكون كاذبا ينشر الكذب. نتابع. They didn't want any sufficient proof. An enemy of my enemy is my friend. So all the scientists, most of them, they support the theory because it went against the Bible, not because it was true. يقول أن العلماء ساندوا داروين لأنهم أعداء الكنيسة. هذا الأمر لا يستقيم، لأن أغلب العلماء، بالعكس أغلب العلماء لم يساندوا داروين إلا بعد سنوات طويلة من نشر كتابه أصل الأنواع، وأغلب هؤلاء العلماء كانوا متدينين ولا يعتبرون الكنيسة عدوا لهم. فأخطاء في أخطاء، غراء في غراء. نتابع. They only supported it because it went against the Bible. All the stages you have mentioned, sister, all the stages, you see, there were 4 hominids. Science tells us today there's 4 hominids. هنا سيدخل صديقنا في بحر من الأخطاء. يقول أن هناك 4 هومونايتس. لا أدري ماذا يعني بذلك، أظن أنه يقصد هومينيدز، ويقول أن هناك 4. هناك على الأقل 14 من الهومينيدز، على الأقل 14. يقول هو 4 فقط.
نتابع. First is Lucy, along with its guide, the Australopithecus, which died about 3.5 million years, in Ice Age. يقول الأول، سيذكر الآن 4. يقول الأول هو لوسي، يقول مع نوع آخر وربما يقصد الأسترالوبيثيكوس. لوسي تنتمي للأسترالوبيثيكوس أفارنسيس، أو بالعربية القرد الجنوبي من آفار. آفار هي منطقة إثيوبية اكتشفت فيها حفريات كثيرة. ثم يقول شيء مضحك في النهاية، يقول Ice Age، يعني العصر الجليدي. العصر الجليدي يا نايك ليس قبل 3.5 مليون سنة مضت، ولكن حوالي 2,000,000 سنة، وانتهى قبل حوالي 10,000 سنة. Then next came the Homo sapiens. We died about ماذا جاء بعد لوسي؟ جاء بعد لوسي الهومو سيبيان. استسمح على الضحك، لكن فعلا أمر مضحك. يعني بعد الأسترالوبيثيكوس أفارنسيس جاء الهومو سيبيان. ذاكر نايك لا يعرف ما هو الهومو سيبيان. نسمع معا. Then next came the Homo sapiens. We died about 500,000 years ago. يعني بعد لوسي جاء الهومو سيبيان الذي انقرض قبل 500,000 سنة مضت. الهومو سيبيان يا نايك هو نحن، هو نحن، أنا وأنت وكل الناس الموجودون اليوم، نحن هومو سيبيان. فنحن لم ننقرض قبل 500,000 سنة. أظن أننا لازلنا على قيد الحياة. نتابع. ماذا جاء بعد لوسي ونحن؟ Then came the Neanderthal man. We died 100 to 40,000 years ago. بعد هذا جاء النياندرتال. أولا النياندرتال ليس في خط الإنسان التطوري، ولم ينقرض قبل 140,000 سنة، بل انقرض قبل حوالي 40,000 سنة. يعني هو لا يضبط الأسماء ولا السنوات ولا أي شيء. نتابع. Then came the fourth stage, the Cro-Magnon. ما هي المرحلة الرابعة؟ لا يعرف صديقنا نايك أن الكرومانيون هو نفسه الهومو سيبيان. المرحلة الرابعة هي الكرومانيون. الكرومانيون هو نفسه الهومو سيبيان. According to P.P. Grassi in 1971, who held the chair of evolutionary studies in Paris in the Sorbonne University, he said, it is absurd. We cannot say who are ancestors based on fossils. سيبدأ صديقنا الآن بسرد أسماء بسرعة كبيرة. كما سنرى كثير من الأسماء إما مجهولة أو الكلام الذي يقول عنها غير صحيح. لكن بدأ بأول واحد، قال بيبي غراسي، ويقصد بيير بول غراسي، هو فرنسي. يقول أن غراسي قال أننا لا يمكن أن نعرف أسلاف الإنسان عن طريق الحفريات. وهذا الكلام لغراسي هو مقتطع طبعا، ولا يمثل موقف غراسي الذي كان في جميع أبحاثه مؤيدا لنظرية التطور، وإنما كلامه هنا كان بسبب قلة الحفريات، لأن هذا الكلام حسب كذلك ما قاله الدكتور نايك هو كان سنة 1971. يعني كثير من الحفريات لأسلاف الإنسان لم يعثر عليها إلا بعد ذلك. فبسبب قلة هذه الحفريات قال هذا الكلام. غراسي الذي يؤيد تماما نظرية التطور كان يتكلم عن الحفريات، وفي هذا الوقت كانت الحفريات قليلة جدا. نحن نتكلم عن سنة 1971. نتابع. I can give you a list of hundreds of scientists and Nobel Prize winners who speak against Darwin's theory. يقول نايك أنه ممكن أن يعطينا لائحة ب100 اسم لعالم وحاصل على جائزة نوبل وهم ضد نظرية التطور. طيب أمتعنا بذلك، أعطينا الأمثلة. Hundreds.
آسف، مئات ليس 100، مئات. If you know of Sir Albert George, يعني مئات من حملة جوائز نوبل والمعارضين لنظرية التطور. أول اسم قال ألبرت جورجي. if you know of Sir Albert George, who got the Nobel Prize for inventing the vitamin C, he wrote a book, The Crazy Ape and Man Against Darwin's Theory. طيب، يقول أن هذا ألبرت جورجي، هو يقصد هذا، يقول عنه أنه اخترع فيتامين سي. هو رائع، لأن فيتامين سي موجود أصلا، لا يخترع. ما فعله ألبرت هو أنه اكتشف الفيتامين سي، لم يخترع الفيتامين سي، لأن الفيتامين سي ليس شيئا نحتاج اختراعه، فهو موجود. فيقول لنا نايك أن هذا ألبرت جورجي كتب كتابا يقول أنه اسمه The Crazy Ape and Man. لا أدري لماذا أضاف أو كيف ولماذا أضاف نايك and Man، لأن الكتاب اسمه The Crazy Ape. هو هذا الكتاب The Crazy Ape، وهذا الكتاب لا يتكلم عن نظرية التطور، بل هذا الكتاب له علاقة بعلم الاجتماع. لا يتكلم عن التطور، يتكلم عن علم الاجتماع. نتابع. Again, if you read Sir Fred Hoyle's works, he wrote several works against Darwin's theory. الاسم الثاني الذي يذكره صديقنا هو فريد هويل. يقول أنه كتب مجموعة من الأعمال ضد نظرية التطور. أولا، فريد هويل ليس بعالم بيولوجيا، هو عالم فلك. وأقرب شيء للبيولوجيا عند فريد هويل هو تشبته بفكرة البانسبيرميا. البانسبيرميا هي فكرة أن الحياة أو بذور الحياة موجودة في الفضاء الخارجي، وأن الحياة وصلت إلى الأرض من الفضاء الخارجي، أي أنها لم تتكون في الكوكب لكن جاءت من الخارج. لكن فريد هويل هو عالم فلك، يعني كيف كتب؟ يعني يقول نايك أنه كتب أعمال كثيرة ضد نظرية التطور. نتابع. If you know about Rupert Stalbert, this person wrote a new theory of evolution against Darwin's theory. It's unthinkable. We cannot think that we are created from the apes. أنا لا أدري من هو هذا روبرت ألبرت. يقول روبرت ألبرت، ويقول لنا أن هذا الشخص كتب نظرية تطور جديدة. طيب، بغض النظر عن من هو هذا الشخص، أليست كتابته لنظرية تطور جديدة تبين إيمانه بالتطور؟ يعني عندما يكتب إنسان، رغم أن هذا الأمر مضحك وغير صحيح، لكن إذا كتب إنسان نظرية تطور جديدة فهذا يعني أنه يؤمن بالتطور، فهو يكتب نظرية ليشرح بها هذا التطور. فلا أدري من هو روبرت ألبرت وما هي هذه نظرية التطور الجديدة التي كتب. وبعد ذلك يقول أن هذا الشخص المجهول، هذا روبرت ألبرت، يقول أنه لا يعقل أن الإنسان خلق من القردة. وهذا شيء غريب، يعني لو كان هذا الإنسان بيولوجيا لن يقول هذا الكلام. الإنسان بيولوجيا قرد، الإنسان بيولوجيا نحن قردة من القردة العليا، والإنسان يشترك مع القردة الموجودة اليوم في جد مشترك. يعني حتى كلامه عن هذا الشخص المجهول لا يعقل. نتابع. If you know of Sir Frank Salisbury, he was a biologist. He said it is illogical to believe in Darwin's theory. فرانك بي سالسبوري لا يقول الكلام الذي ذكره نايك، بل هو يقول أن ميكانيزمات نظرية التطور المعروفة اليوم غير كافية. ليس أنه يرفضها، بل يقول أنها غير كافية، وذلك محاولة منه ليقحم التصميم الذكي.
وطبعا كلام فرانك ساليسبوري عن التصميم الذكي ليس له أي قيمة علمية، فهذا رأيه وهو حر في ذلك، يعني لم يعطي إثباتات علمية على ذلك، بل هو يعتقد أننا نحتاج تصميم ذكي، ويقول أن الميكانيزمات الموجودة غير كافية. المخجل في هذا السرد السريع للأسماء هو أن عندما يكتب شخص كتاب وينشره فهذا ليس دليل علمي، لأن أي شخص ممكن أن يكتب كتاب أو ممكن أن يقول شيئا. يمكنك أن تجد آلاف الكتب عن الصحون الطائرة، عن السحر، عن العفاريت، فإن كان كاتب هذه الكتب عنده شهادة أكاديمية، هل سنقبل آراءه فيما يكتب؟ طبعا لا. العلماء يقدمون بحوثا علمية، وهذه البحوث تنشر في مجلات علمية متخصصة، وهذه المجلات العلمية المتخصصة تخضع للمقارنة المراجعة بالأقران. أما الكتب فلا رقابة عليها، اكتب ما شئت. لو كان هذا دليلا لأثبتنا كل شيء وأبطلنا كل شيء، إن كان المعيار هو كتاب. لكن بالنسبة لنايك أن تذكر أسماء بعض الغربيين الذين يعارضون نظرية التطور، بغض النظر عن أن الأسماء التي ذكر إما أغلب الأسماء التي ذكر إما مجهولة أو لا تعارض، فهو يظن أنه بسرده لأسماء فهذه الطريقة كافية لإسقاط نظرية علمية. يعني مخجل فعلا ومحزن أن تجد الملايين ينصتون ويطبلون ويصفقون لهذا الجهل. نتابع. Several, you can give a list of hundreds. Today it is taught in the schools. Why? I told you. Media is in their hand. Otherwise there's no proof at all. يقول أن نظرية التطور تدرس لأن كل شيء بيدهم، يعني ويتكلم عن ربما العلماء الذين يؤيدون نظرية التطور، يقول الإعلام بيدهم ولكن ليس هناك أي دليل. إذا نايك يعتقد أن العلماء في العالم كلهم متآمرون، يعني متآمرون بتأييدهم لنظرية التطور. العلماء أيا كانوا، العلماء المسلمون، المسيحيون، الهندوس، الملحدون، كلهم يؤيدون التطور رغم عدم وجود أي دليل عليه. الجامعات متآمرة، المنظمات والهيئات العلمية متآمرة، مراكز البحث متآمرة، كل الجهات العلمية متآمرة تؤيد نظرية التطور. لماذا؟ لا أدري، ربما لا تحب الكتاب المقدس. نتابع. According to Francis Crick, who's authority in this field, he said it is unimaginable. Again, if you do that ratio, the probability of one DNA forming from ape to human being is again 0. لا أدري عمن يتكلم. صديقنا نايك يقول هانسيس كريك. لا يوجد شخص اسمه هانسيس كريك، وربما يقصد فرانسيس كريك الذي اكتشف DNA مع جيمس واتسون. فرانسيس كريك لا يعارض التطور بأي شكل من الأشكال. يعني لا أدري من أين جاء نايك بهذا الكلام. فرانسيس كريك يؤيد نظرية التطور 100%، وكذلك جيمس واتسون. عجيب جدا يعني. فالخلاصة كل هذا الكلام هو أن ذاكر نايك متطفل على البيولوجيا ويهرف بما لا يعرف. الطامة الكبرى هو عندما ينعتك الجاهل بأنك جاهل. نتابع معا ماذا قال نايك للسائل الذي كان يسأله. It is a hypothesis and most of the scientists today disagree with it. There is only a small negligible percentage which yet believe in Darwin's theory. Majority of the scientists have already disproved Darwin's theory. I feel your knowledge of science is not up to date, brother. So what we realize, Darwin's theory, brother, your knowledge on science is weak. كما رأينا سابقا، فنايك كان يقول أن العلماء يؤيدون نظرية التطور لأسباب مضحكة، لأنهم ضد الكنيسة والإعلام بيدهم وكل هذه الأمور. وهنا في هذا الفيديو يقول أن نسبة صغيرة فقط ما زالت تؤمن بنظرية داروين.
أغلبية العلماء دحضوا نظرية داروين. فسأترك لكم التعليق. تحياتي وإلى اللقاء في الجزء الثاني.